Guys، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ رجعت لكم فيديو جديد ديال الطبخ. Guys، هذا الفيديو ديال الطبخ دايرة مع 4 الصباح، ما عرفت علاش ولكن دايرة مع 4 الصباح. So guys، قبل نطيب، غادي نطيب حاجة عادية اللي كنا كناكلوها في كاسكروت ولا كاين اللي كياكلها كل عيد ولا كاين اللي كياكلها يوميا، طلعت ليه فراسو بحالي. السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ ربي يخليكم. هي الكيكه. ولكن طبعا هاد الكيكه ما غنطيبهاش عادي، انا ماشي لبنى ام ادم طباخه، no. قررت ندير لكم انا مغمضه عينيا. واش غتخرج مزيانه؟ واش غنهرس شي حاجه؟ واش غنخربق شي حاجه؟ الله اعلم. غنغمض عينيا ماشي غير هكا، حيت الا بقيت هكا نقدر نحلهم. غنستعمل هذا. يلا نبداو. قبل guys، ما تنساوش like، subscribe، اي تعليق بغيتو كتبوه. So guys، نقدموا دابا المقادير. اولا guys، الزيت، من بعد ال moule، كيقول ال moule ياك؟ عرفتي سميت ال moule؟ ما عرفتش سميت خوتي. ضروري يكون على شكل ورده. الا ما كانش على شكل ورده صافي تخرج من الفيديو، تخربيق. الورده هي الورده. الا عندكم قلب ماشي مشكل، ولا عندكم دائرة ماشي مشكل، ولكن شي مربع ولا شي حاجه. الزبدة واخا ما كنحملهاش في الكيكه، المهم. واخا انا ما عرفاش بلي واش كاينه ولا ما كايناش في المقادير اصلا. هذا فين غنخلطو؟ حتى هذا ما عرفت سميتو. المهم هكا فاش غنخلطو، الملحه، baking powder، جبت هذا حيت الكيكه ديال الشوكولاتة هي المفضلة عندي، ياي. البيض جوجات، عندك يطيحوا ليا جوجات. كاس سكر، ضروري يكون الكاس فيه جلي بحال هكا، الا ما فيهش ما تقدرش تخرج لكم كيكة. هذيك هذا ديال الدقيق، داكشي اوتوماتيك، تحركي تحركي تحركي. وهذه باش غنهزو الملحه، نهزو الملحة، baking powder. المهم زعما راه حنا كنعرفو نطيبو وصافي، طاحوا. المهم غتولي على الدقيق اللي هو اهم حاجة. اولا الدقيق تالا، وفاش شراوه ما ردوش للثلاجه فاش كيحطوه، لهذا جبت هذه كاملة. نسيت اهم حاجة بعيدا على المقادير، اهم حاجة عندنا القفازات. ما تستغربوش راه جلست عليهم وبغيو بحال هكا. وهذا الوشاح باش غنزدو عينينا. هذا كان اخوتي les gants، اهم حاجة les gants. الا ما لبستوش les gants ديالكم ما تشاركوش معايا في الفيديو. لا تعلمت وليت كنلبسهم في فترة قصيرة، والله لا ما كاملاش دقيقة. ناري، واش دابا نتوما نبقى ندير فيديو ما غنشوفش فيكم بحال هكا؟ ما نقدرش. المهم اول حاجة خاصها حلو الدقيق، هو اول حاجة. المهم الشركات اللي درت لهم اشهار خلصوني، كنضحك معكم، هادشي غير بالغلط وداكشي. ها هو الدقيق، بغيت غير نقول لكم زعما راه حليتو. دابا غنستعملو غمض عيني. Oh my God. المهم ما فيه لي لبس الطابليه، حيت هاد القميجه عجبتني وبغيت نلبسها باش تبان، حيت الطابليه اللون ديالها خايب. بسم الله الرحمن الرحيم. هو ضروري من شوية ديال الغش، ولكن ماشي مشكل ماشي مشكل. يعني ما كيبان ليا والو. بسم الله الرحمن الرحيم. تخيلوا طفى ليا الفيديو انا كاع ما عارفه. واش صافي غادي نبدا؟ ما سخيتش بكم والله ما سخيتش بكم. واحد البوسه باش غنبدا هذا. المهم هذا خاصو يكون هنا. لا بلاتي ماشي هذا، دقيق. وانا شحال بحال عينيا. المهم هاد المسكه خاصني نركز مع فمي حيت كندير. Guys، قررت ندير الدقيق وانا حل عينيا، ومن بعد غادي ندير المكونات الاخرين. مزيان صافي مزيان، زعما راه ما غشيت. ناري هادشي ما باغيش يتحرك. شوف واش كاين دقيق، كنحس به، ها هو كنحس به. لا صعيب صافي، غنكب هادشي وصافي. ياك بعدا كبيتو هو هذاك. واش كافي بعدا هاد الكمية؟ بلاتي نشوف شحال ديال الدقيق. What the hell؟ ناري ناري شحال ديال الدقيق، كيلو ديال الدقيق. اش غندير انا في هاد الدقيق كامل؟ المهم guys، غشيت واحد، شوفوا، ما كتسمىش غش غش، ولكن راه غش. باش نكب هذا هنا، واخا عمرت هذا، زعما حنا كرا بلات بلات، زعما كنعرف نطيب. لا، خاص يكون مبعثر. البطلة الصباح، في الصباح بعد ما باتت عند البطلة. اجي نفرقع المكرنا كراس. صافي بركة، دخلي عيني. تفو، واش هادشي ما كاينش معانا. ديك الساعات كنت دايرة بزاف ديال الدقائق. نشوف سارة مازال، شوف باقي شويه. صافي صاحبتي، صافي تكون. والله الا مغمضه عينيا، واحد والله الا مغمضه عينيها. تقولوا لي بدا كتغش فيها. فين عندنا الضو؟ يلا، فين هو البيض دابا؟ البيض فين حطيتو؟ اليمين ولا اليسار؟ اليمين. ويلي، عندي الذاكرة ديال الدبانه. ها هي. ولا كانت خاسرة شي وحده فيهم، ولا كانت خاسرة شي وحده. المهم انا غنغامر. 3 2 1. عندكم نكون لحت فيها القشور. ناري، تخيل نكون لحت فيها القشور، غنموت بالضحك على راسي. اش كيديروا من بعد الناس؟ اش كيديروا من بعد؟ من بعد كديروا خمارة. شوفوا، هذه ماشي خمارة، ها هي الخماره، كنعرف الملمس ديالها. زعما هكا، ها هي. غندير غير وحده، ما غنديرش جوج. شكون كيدير جوج خمارات في الحلوة؟ غندير جوج. هادي صافي، بغيت نحل عيني، ما بقيتش قاده. كنحس بشي واحد كيشوف فيا تما. يا ربي سلامك. والله الا مغمضه عيني بجد باش ما يبان لي حتى حاجه، لدرجة ولاو كيضروني دابا. واحد هذيك وحده ديال الشوكولات، فين هي؟ ها هي. ولكن هذه عارفه انا صعيبة باش تحل. ملي كتحل عندها واحد الفتحة صغيره، عندها واحد الفتحة هنا. ناري، عندك ما يكونش هذاك. صافي. غادي ندير اش كيديروا الناس، كيخلطوا. بلاتي نخلطوا. لا، كيديروا الملحه. هذا داك ديال الدقيق، ها هي ملحه. ولكن باش نعرفها انا هنا محلوله؟ بلاتي، خاصني نحس بانها محلوله. صدقات لي فتحه صغيره، داكشي علاش ما كتبانش، باش ما نشوفش الفضيحة اللي درت. هادشي شحال ديال الملحه؟ صافي بركه، كثرت اصلا. عندي ما كيتكبش منها بزاف الملحه. مريت ياك؟ لا، باقي الزبده، باقي الزيت. صافي، جا هادشي ثقيل. مع هاد الجوانب كيكونوا فيه دقيق. صافي، كنت صافي خلطت مزيان. شوفوا كاع هذه كتحل ولا فيها تقبه في الوسط بحال زيت الزيتون؟ ما بغاتش تحل. ناري، نحلها، والله ما غنغش، غنحلها ونرجع لكم. ما عرفتش انا شحال ديال الزيت، انا غير ساستشعره. عندي معلقه، ولكن باش غنعرف المعلقة عمرات؟ الكبيرة فيهم باينة، هذه هي الكبيرة ياك. الزيت باش غنعرف، ها هي ثقيلة. صافي، اش درت؟ صافي، كاس ونص كيديروا الناس باش، حيت جاتني معشنه. صافي. ناري، حسيت براسي درت شي زبله. هادي صغيرة بزاف، هادي ممتازة ياك؟ ممتازه، ممتازة للزبده، يمكن تكون ممتازة للزبده. فين هي؟ ثقيلة بزاف. ناري، والله الا ثقيله، عندك تكون قتيله. شوفوا كاع، ولكن وحده صغيرة بزاف ولا كبيره؟ كنحس بها صغيرة. الزبدة فاش كنت كنخنز الزيت وانا كنقول شحال غنزيد ليها الحليب، واش كيكون فيها الحليب؟ ياك ما فيها الحليب ونسيت ما جبتوش. واحد الطبع غير السكر، ديك الساعات نفكروا في الحليب. الله يا ربي الله. مع الشوكولاط غتجي نار على نار. ويلي، هادي واقيلا كاع ما شفت ديك البيدوز ديال الزيت اللي حاطه وناسي السكر من الفوق، ناسي السكر بقى زعما في الزبده. نسيت السكر، نسيت السكر. كنت كنقول غنسى الملحه mais نسيت السكر. فينا هو السكر؟ انا عاقلة حطيته في واحد الكاس هنا. 5 دقائق. فين هي عاوتاني ديك المعلقه؟ نبقى نقلب عليها، ضرني راسي، عرفتي جدتني الشقيقه. نا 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 تزدك تك تك تزدك تك تك. والله الا كنحس بيه بلي شوية زعما ماشي. ونخويو هاد الزبدة دابا غتسدلكو هادي. كنظن صافي درتو ليه كامل. شوفوا كاع يعني عندك. لا نسيت واش كاينه هاد التقوى، كنحسب لي صافي راه مزيانه ياك. زيد زيد، باقي كنحسب هذا عامر. فيها واحد المعلقة. دابا غادي نشوف هاد الحلوة حيت صافي قررت انني باش نديها للفران. okay، so نوريها لكم، ما تقيلاش حيت درت شوية ديال الدقيق. غنفتح. oh my God، ضربني العينية، اوف. واش هادشي؟ للاسف الشديد ما فيها ما يتكال. شوفوا الزيت، شوفوا كاع، شوفوا 1 كيلو ديال الزبدة غير هنايا. شوفوا الزيت. so guys، عجبكم الفيديو ما تنساوش like، share، subscribe. واخا ما نجحتش فيه، توقعت كاع اخيب حاجة تقدر طرا ليا انها تحرق، لانني كنسى الكيكه، لان ما كنطيبش بزاف فما كنهزش العلم، وتوقعت. المهم وسختو وجهي غير وصافي، صافي، هادشي اللي كاين.